بعد ما التجربه نجحت معايا الحمد لله بفضل طبعا الاستاذه امل، قلت لا انا لازم اكمل بقى. يعني بعد ما جبنا البرتقال والاستفندي والجوافه والحاجات الجميله دي، النهارده خلاص هيبقى عندنا توت عماني، واللي عايز يجي ياكل هيجي ياكل طبعا. الحاجات الجميله دي طبعا من عند الاستاذه امل اللي لسه جايباها حالا حالا. بسم الله ما شاء الله، حاجات جميله. ازيك يا استاذه امل؟ الحمد لله نشكر ربنا. ده يوسف افندي طارق اهو. ازي حضرتك عامله ايه؟ الحمد لله نشكر منورانا ربنا. والله في بيتنا الله المتواضع يخليك، ده. الله يخليك. الحاجات الجميله دي بقى، احكي لنا ايه الزرع اللي انت جايبه لنا النهارده؟ صراحه يعني انا ده ماليش. مشمش، دي شجره مشمش يعني هاكل مشمش السنه دي ان شاء الله. ان شاء الله. وده يوسف افندي. يوسف افندي وده ليمون. ده غير اليوسف افندي اللي احنا خدناه السنه اللي فاتت. ودي توت عماني. تمام توت عماني مليانه ظاهره اهو. ودي بشمله. عايزين ننتهز الفرصه بقى ونكلم الناس ونقول العروض بتاعت حضرتك بقى ايه؟ يعني قول لنا العروض. يعني انا النهارده الحمد لله بعد ما طلبت الاوردر ولقيت الحاجات الجميله دي، لقيت كمان جايبه لي هدايا. ايه هي بقى الهدايا وايه هي العروض؟ هو احنا جايبه لك كمثرى وجوافه وشجره بشمله وشجره روزماري هديه. دول هديه اللي هي الله يخليك يا رب. البشمله والروزماري والجوافه والروزماري. طيب قولي لي ايه بقى اللي بيبقى عليه هديه؟ هو احنا انا عموما طول السنه، بقى انا عارفه طول السنه بتعملي هدايا وحاجات حلوه صراحه، بس الفترات دي عشان عيد الام وعشان العيد الفطر المبارك. كل سنه وانتم طيبين. تسلمي. احنا بنطلع بقى مثلا شجرتين عليهم شجره، بنطلع عروض في الاسعار اللي بيختار العرض بتاعه. يعني مثلا حد يختار ان هو ياخد شجرتين عليهم شجره، حد يختار ان العرض على الفلوس يعني ياخد بفلوس اقل. حاجات جميله جدا جدا طبعا. عايزه اقول لكم ان انا كنت طبعا قلقانه جدا من موضوع ان انا ازرع فوق السطح، بس الحمد لله التجربه نجحت الحمد لله. واكيد انتوا شفتوا الفيديوهات اللي انا كنت بنزلها، واكبر دليل على كده ان انا جبت تاني. شكرا.